سلام خبركم تختتلتي مدبات زرا فلتت كمي تغنو أبزلخمو سلام انتعنان دا تمننا نام لايلومي تنتان زيناتاتنا كنسكركم كسافت أمي مدبناك تكتاتلنا بخبرين عدم آتو إبراهيم عبدو أم مخاري حقي أب منيستري قدات وطعي أب أهقراو بيت فردي حقي بحري تمرتي بعوات زازيمو منيسي إبراهيم عبدو كاب منيستري قدات وطعي إرتره أب هومبرغ جرمن أبزركب أهقراو بيت فردي حق بحري نايت شعات أوارح ITLOS نيبون فولوشيب بزعبا حق بحري بعوات زازيمو هجرنا إرتره أب أهقراو مقابعتات بمنيسيات ديبلومات ديك آتو كلالا منسي إبراهيم عبدو أب كوليج طباباتن محبراو سنافلتاتن عد قيحن بحقي دحر مراقو أم منيستري قدات وطعي أما خاري حقي منيستري قدات وطعي إرتره أتو عثمان صالح كوينو كاقلقل متنحو يذكر أتي بزح تسويت كجبر لتنحى أبدو وارواز تركونه باسم عدنا أسمرا زفلت بروجكت ناي تحت أرتهن أو سرحته أبا مسلسال يركب أزي بروجكت بجاباناويت كوبانه أبا فلما سبعتات سرح جمير منبارو يخونن بر بسن كيوكينات بزح كيسوكو مسرح زقوارت أيو أبا زحلف عامد كلتشحن إسران أربعتين مفره مجمارون يذكر امباسادر صوفيا تسفا مريم مس USG روزمي ايدي كارلو مكتل وانا صحفي حبرات هجرات نقودات بوليتيكان هنتأتن سلامن أباك أرنا أفريقيا أو انتاويه من لوات حسابات أكايدا امباسادر صوفيا تسفا مريم جس أستبيل اللغو نرجو سلام جن زيادة يدلي ممكات صورة انقطات مقدالن مكل خالن وطري أب حبراوت عرتاتن ما أكلا يكونو كتسأن حلو إرتراه نسلام أبركوتا كتكبر دلوتي أكتبل تحفا شوعة إيرتراين بروفيشنال تقدادمتي زساتفلو زلو زور مارسين كلتشان إسران حموشان لوم عربي عسرت حد ميازيا بخال أي مدرخو قتلو كوعليو أبزي مدرخ تقدادمتي 120 كيلومتر نوحد زي شفن وددر كسلاسل يوم زا مدرخ كابه بريخ نقول كل وريده أبا سطح قلقل تكايد بمخانة ناي كتبتاوي وددر تقدادمتي كعوتولا تثبيتي قبر لا أبزي ورحي من جرمناويت غانتا بايك ايد زتتنبره ميلكي أسمع كلا فالماي ناي كتبتاو وددر مس عباي بلايتون زيقم جملو كخونيو يويل هابتاب إيفن يمانه ناتنيل برهانون أبزي مدرخ دمي قومكوت تثبيتي قبر اللوم صبو عدل نخلوم إيرتراين تودادرتي ጌታቸው ረዳ አማሃሪ ቀዳማይ ሚኒስተር ኣብ ምብራቅ ኣፍሪቃ ኮይኑ ተሸይሙ ቅድሚ ሓደ መዓልታት ስልጣን ፕሬዝደንትነት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ዘረከበ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ብሚኒስተርነት ተሸይሙ ቤት ጽሕፈት ቀዳማይ ሚኒስተር ኣብ ዘርግሖ ሓፂር መግለጺ ኣማሃሪ ቀዳማይ ሚኒስተር ኣብ ምብራቅ ኣፍሪቃ ከም ዝኾነ እውን ኣፍሊጡ ካብ 3 ሚያዝያ 2017 ብኣቆጻጽራ ኢትዮጵያ ጀሚሩ ኣብ ጉዳያት ምብራቅ ኣፍሪቃ ኣማኻሪ ሚኒስተር ክኸውን ብቀዳማይ ሚኒስተር አብይ ኣሕመድ ከም ዝተሸመ እቲ መግለጺ ኣመልኪቱ ኣቶ ጌታቸው ንኽልተ ዓመት ፕሬዝደንት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኮይኑ ድሕሪ ምግልጋል ኣብዚ ሰሙን ጀነራል ታደሰ ወረደ ስልጣኑ ከም ዘረከበ ይፍለጥ ዝሰርሐሎም መንግስታዊ ሓላፍነታት ኣብ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ዳይሬክተር ሪፓብሊክ ዲፕሎማሲ ኣብ ግዜ ቀዳማይ ሚኒስተር ነበር ሃይለማርያም ደሳለኝ ካብ ዳይሬክተርነት ናብ ዋና ዳይሬክተር ደይቡ ሚኒስትሪ ጉዳያት መራኸብን ኮሚኒኬሽን መንግስቲ ፍሉይ ኣማኻሪ ቀዳማይ ሚኒስተር ኣብ ግዜ ቀዳማይ ሚኒስተር ሃይለማርያም ደሳለኝ ኣብ ዓላማጣ ተመሪጹ ናብ ባይቶ ተወከልቲ ህዝቢ ኣትዩ ነይሩ ሱዳን ንኢማራት ዓረብ ኣብ ቤት ፍርዲ ዓለም ተኸሰሉ ዘላ ምኽንያት እንታይ እዩ أهجروا بيت فردي فتحي ICJ زكايدو زلو كينات حد سودان تحباباريتا مصنات عليت كتبل سودان للي إمارات عرب نزقربتو كسي سمع له أبزينا أستاد كل تعمد أمونغو سرايت سودان دعم سريعين زكايدو زلو جيتشت بعسرتات أشحد زقطورو سبات كموتون كلو للي 10 مليون دمه مربتهم كحدو تجديدهم إمارات عرب نتوما معرب دافور زركبو عرباو موبقو زي بلو محبرسب ما صاليت نمصنات علامة بمقبار نتوم بجنرال محمد حمدان دقالو حميتي زمرحو حايلتات دعما سريع أب معتقد كم زلوه وتهدراوي منجستو السودان زخصص إمارات عرب نزي بمنطق إز قداي بشعو ودوك خون بمحتات أغلبه نمسحب زقبر فتنا مخانو تقلت اتوخينات أب ميازيا 2023 دحر مولعو كلتيوم وقنات قفعتات كم زفتقمو يخصصو
بجنرال عبد الفتاح البرهان زمرح منجست السودان كم زبلو عطوغات دعم سريع انتم عرباو مبقول زي بلوم عليت ماساليت كم محبرسب نمتنات بفلاي قبل عليهم مدقعتات يفتقم اللو بزي كازيتم عطوغات نتوتاو عمز كم مسارحي بمدقام بلعلى سيفيلاو كبيد مجهسب او مسالات يفتقمو خمزلو اتنابت بيت فردي زغربا كسي منجست السودان يتأكس فلما نيزعمت أمريكان نحلت الدعم سريع بمتنات عليت بمخصاص قبل عليه مرحيهم جنرال دقالو اجدا خمزنبرت يذكر عطوات بفلات قبل على السيفيلاوانز فتمو مدقعتي كم زي نبرقن جنرال حميتي كن محجيه قالت نيريو علم لخاو بيت فردي فتحي نتي عمونغو هقرات زفتر مسحب نمدنا يزقوم بمخانو سودان نعطوات دعم سريع نابتي بيت فردي كتكسوم اي تخلنيا أب كندوم جن قبل على تعدق فتجبر لهم تبهيلا تخصص إمارات عرب كسي مسريت الله من قصد السودان كم زبلو إمارات عرب نتم عطوقات فاينانساون وتهدرون بوليتيكاون دقفته بوميا الربع عدكن سلطنان سب ألبو نفرتن بمهاب كمون عصوبات أبه مركبون كم تتحبابرم أتسراويتي مجود السودان توسخيني على مزنات تجبرات نمكل خال كحسان هزء سجمتن كتوسد تحتت الله كبران انت خاتاتلتي مدباتنا نزي ساعات زي تلالوه زيناتاتنا زي اميم زي مسلو نيروم مدباتنا زلكم رئيتو يخون نقفيته أبوتا كومنت كتسفرو لنا دا تلاونا نزي ساعات زي دالنا يتحستو أبزي زازي لنا بوغنا سلامنتنا دا تمننا كم فليكم